بسم الله الرحمن الرحيم. تلاميذ تسجيل مشترك آداب غياب فرنسية بالثانوية التأهيلية نجيب محفوظ المهدية. معكم أستاذ محمد أفنكر، أستاذ مادة علوم الحياة والأرض. إذا في هذا التسجيل غنحاول نقدم له التسجيلات المقبلة إن شاء الله غنحاول نقدم بعض الملخصات حول الوحدة الثانية والمتعلقة بالإنسان والبيئة. Donc je vais vous présenter des résumés sur concernant la deuxième unité intitulée L'homme et l'environnement. Donc bien sûr on va passer ensuite à des exercices d'application. بطبيعة الحال غنمروا من بعد إلى تمارين تطبيقية. إذا في البداية بطبيعة الحال في هذه الوحدة غنتعرفوا على بعض مظاهر اختلال التوازنات الطبيعية quelques aspects de déséquilibre naturel. دونك غنشوفوا بعض المظاهر اللي كتؤدي إلى اختلال التوازنات الطبيعية واللي كيتدخل فيها الإنسان بطبيعة الحال. دونك لو déséquilibre naturel هو اختلال التوازنات الطبيعية. Comme introduction à ce premier chapitre, donc on sait que l'homme exploite excessivement les ressources naturelles de la Terre pour améliorer ses conditions de vie sans prendre les précautions nécessaires, ce qui cause un déséquilibre naturel. Donc الإنسان يستغل بشكل مفرط. donc هناك إفراط في استغلال الموارد الطبيعية les ressources naturelles. donc الإنسان يستغل بشكل مفرط الموارد الطبيعية، وهذا كيؤدي بطبيعة الحال الهدف من استغلال هذه الموارد الطبيعية هو تحسين ظروف عيشه، ولكن هذا كيتم بدون أخذ الاحتياطات اللازمة sans prendre les précautions nécessaires. les précautions يعني احتياطات اللازمة nécessaire، بدون اتخاذ الاحتياطات اللازمة، وهذا كينتج عنه بطبيعة الحال إخلال بالتوازنات الطبيعية. إذا السؤال اللي غنحاولوا نجاوب عليه خلال هذا الفصل الأول: Comment l'homme parvient-il à modifier et altérer son environnement؟ إذا ما هي التصرفات اللي كيقوم بها الإنسان اللي كتأدي به أنه يغير من الوسط الطبيعي ويؤدي إلى تدمير وسطه الطبيعي؟ les aspects, quelques aspects des déséquilibres naturels qu'on va aborder ce chapitre. donc بعض المظاهر اختلال التوازنات الطبيعية اللي غنتطرقوا لها في هذا الفصل. يعني ناخذوا بعض الأمثلة. المثال الأول la pollution de l'air، تلوث الهواء. المثال الثاني غنطرقوا ليه ليوتيليزاسيون ابيوزيف دي برودوي شيميك، غنشوفوا الاستعمال المفرط للمواد الكيميائيه. وفي المرحله الثالثه غنتعرفوا على ديفورستاسيون اي سي كونسيكونس، يعني قطع اجتثاث الاشجار ونتائجها. وفي الاخير نتعرفوا على ليكستانكسيون دي اسبيس انيمال، انقراض بعض الكائنات الحيه. إذن في هذا التسجيل غنطرقوا أولا لا بوليسيون دو لير اي سي كونسيكونس، غنتعرفوا على تلوث الهواء ونواتجه أو عواقبه. وفي هذا تلوث الهواء عندنا ظاهرتين أساسيين غنتعرفوا عليهم. دونك deux exemples qu'on va traiter pour la pollution de l'air. Premièrement l'effet de serre، الاحتباس الحراري، et deuxièmement le trou d'ozone، ثقب الأوزون. دونك في هذا التسجيل غنطرقوا فقط للاحتباس الحراري l'effet de serre. Comme définition de l'effet de serre, l'effet de serre est un phénomène naturel qui permet à la Terre de retenir la chaleur solaire dans l'atmosphère et de maintenir une température acceptable pour entretenir la vie, une moyenne de 15 degrés Celsius. Sans cela, la température de la Terre serait d'environ moins 18 degrés Celsius. Donc l'effet de serre الاحتباس الحراري، وهذه معلومة مهمة خاص تعقلوا عليها، وأن c'est un phénomène naturel، ظاهرة طبيعية وليس ظاهرة ناتجة عن التلوث فقط. غنشوفوا التأثير ديال التلوث على هذه الظاهرة، ولكن في الأصل فهذه الظاهرة ظاهرة الاحتباس الحراري هي ظاهرة طبيعية، ظاهرة طبيعية في الأرض اللي كتسمح بالحفاظ او ضمان استمراريه العيش على سطح الارض. كيفاش كتتم هذه الظاهره؟ il permet à la terre de retenir la chaleur solaire، كتسمح للارض انها تحتفظ بكميه من حراره الشمس. كما كانش ظاهره الاحتباس الحراري، هذه الحراره ديال الشمس كلها غادي نفقدوها، غتكون درجه الحراره في الارض منخفضه. donc de retenir la chaleur solaire dans l'atmosphère et de maintenir une température acceptable pour entretenir la vie، يعني باش تحتفظ بواحد الكميه من الحراره ملائمه لضمان استمراريه العيش. donc بمعدل 15 degrés Celsius. donc 15 درجه حراريه اللي كاينين كمعدل اللي كاين في الكره الارضيه اللي كيسمح بها هو ظاهره الاحتباس الحراري. sans cela la température de la Terre serait d'environ moins 18
degrés Celsius comme une moyenne. دونك كمعدل كما كانت ظاهرة الاحتباس الحراري، المعدل ديال درجة الحرارة في الكرة الأرضية ككل غتكون ناقص 18 درجة حرارية، وهي ظروف غير ملائمة للعيش، وبالتالي هذه أهمية الاحتباس الحراري كظاهرة طبيعية. ولكن بطبيعة الحال الإنسان غير من هذه الظاهرة وأدى إلى تفاقم هذه الظاهرة. قبل ما نشوفوا الدور ديال الإنسان تعرفوا بعدا على كيفاش كتتم ظاهرة الاحتباس الحراري. Donc, comment fonctionne l'effet de serre? Donc, pour l'atmosphère, elle contient une couche de gaz à effet de serre. الغلاف الجوي يتوفر على طبقة لغازات الاحتباس الحراري. هذه غازات الاحتباس الحراري هي CO2 اللي مهمة، يعني عندها دور كبير في الاحتباس الحراري. هي CO2 الماء، بخار الماء، و CH4 الميثان. دونك ثاني اكسيد الكربون، الماء، وغاز الميثان. هادو كيشكلوا طبقة في الغلاف الجوي كنسميوها طبقة مكونة من غازات الاحتباس الحراري. الآن كيفاش غتتعامل هاد الطبقة وأيضا الغلاف الجوي مع أشعة الشمس؟ دونك لو سوليي émet des rayons solaires. كتصدر أشعة من الشمس. 20% de ces rayons solaires sont absorbés par les couches atmosphériques. الطبقات ديال الغلاف الجوي كتمتص واحد 20% من أشعة الشمس. 30% est renvoyé à nouveau vers l'espace. 30% يعاد عكسها إلى الغلاف الجوي. alors que 50% est absorbé par la surface terrestre. 50% من هاد أشعة الشمس تمتص من طرف سطح الأرض. بطبيعة الحال سطح الأرض ملي تمتص هاد الأشعة ديال الشمس شنو يحدث ليها؟ غيتعرض للتسخين. دونك il y aura un réchauffement de la surface terrestre. réchauffement de la surface terrestre. من بعد تسخين هاد سطح الأرض بطبيعة الحال غيتعرض من بعد إلى التبريد. ملي غيتم تبريد الأرض غادي يفقد الحرارة. donc il y aura une perte de chaleur. la chaleur est perdue sous forme de rayons infrarouges. الحرارة تضيع على شكل أشعة تحت حمراء. donc rayons infrarouges émis par le sol chauffé. ملي كيطرح سطح الأرض كيطرح هاد الأشعة تحت الحمراء، هنا فين غيجي الدور ديال طبقة الغازات الاحتباس الحراري. هاد الطبقة تمنع مرور أو تسرب جميع الأشعة تحت الحمراء. donc la couche des gaz à effet de serre laisse passer uniquement 5% des rayons infrarouges vers l'espace, alors que le reste est réémis يتم استرجاعه أو عكسه من جديد dans l'atmosphère في الغلاف الجوي. وبطبيعة الحال ملي غيتم استرجاع هاد الحرارة إلى الغلاف الجوي شنو يحدث للجو؟ غيتم تسخين الجو، un réchauffement de l'atmosphère. وهذه هي ظاهرة الاحتباس الحراري، يعني أن الأرض ملي كتم تستقبل أشعة من الشمس كيتم التسخين ديالها، كتفقد هاد الحرارة على شكل أشعة تحت حمراء. طبقة غازات الاحتباس الحراري تمنع فقدان هذه الأشعة تحت الحمراء وتقوم بإعادة عكس هذه الأشعة في الغلاف الجوي، مما يؤدي إلى ارتفاع درجة حرارة الجو. وهذه هي الظاهرة الطبيعية للاحتباس الحراري. Donc, quand les rayons du soleil atteignent la Terre, 20% sont absorbés par l'atmosphère, 30% sont directement renvoyés dans l'espace, alors que 50% de ces rayons sont absorbés par la surface de la Terre et servent à la réchauffer. Donc, elle réchauffe la surface de la Terre. C'est cette énergie que le sol va réémettre sous forme de rayons infrarouges, et c'est là que les gaz à effet de serre interviennent. Elles vont empêcher ces rayons de se perdre dans l'espace et contribuent ainsi à réchauffer la planète. Maintenant, pour les causes de l'effet de serre. Donc, أسباب ظاهرة الاحتباس الحراري. Les activités humaines telles que l'utilisation de combustibles fossiles, l'exploitation des forêts libèrent d'énormes quantités de gaz à effet de serre qui viennent s'ajouter à celles naturellement présentes dans l'atmosphère, renforçant ainsi l'effet de serre et le réchauffement de la planète. Donc, أنشطة الإنسان بالخصوص استعمال مصادر الطاقة الأحفورية. شنو مصادر الطاقة الأحفورية؟ لي كومبوستيبل فوسيل هما بحال مثلا البترول، الفحم الحجري، الغاز الطبيعي. هادو مصادر طاقية اللي الأصل ديالها هو مستحاثات، كائنات حية قديمة
للتحويلات إلى مصادر طاقية، وكتحتوي على المادة العضوية، وعند احتراق هذه المادة العضوية كتقوم بتحرير غاز ثنائي أكسيد الكربون. l'exploitation des forêts يعني استغلال الغابات، لأن الغابات بطبيعة الحال فيها نباتات خضراء هي اللي كتقوم بامتصاص ثنائي أكسيد الكربون. إذا قمنا باجتثاث الغابات واستغلالها غيتنقص النباتات الخضراء، وبالتالي غينقص لنا الكائنات اللي كانت كتقوم بامتصاص CO2 وكطرح لنا الأكسجين. دونك l'exploitation des forêts libère d'énormes quantités de gaz à effet de serre كتحرق لنا كمية كبيرة من ثاني أكسيد الكربون qui vient s'ajouter à celles naturellement présentes dans l'atmosphère. هاد الغازات ديال CO2 الناتجة عن أنشطة الإنسان كتضاف للغازات المتواجدة طبيعيا في الغلاف الجوي، وبالتالي هذا كيؤدي إلى تفاقم ظاهرة الاحتباس الحراري. Donc renforçant ainsi l'effet de serre et le réchauffement de la planète كيؤدي إلى تفاقم ظاهرة الاحتباس الحراري وتسخين الكرة الأرضية. إذا أنشطة الإنسان كترفع من حدة الظاهرة، ولكن ماشي هي الأصل ديال ظاهرة الاحتباس الحراري، هي فقط كترفع من ظاهرة الاحتباس الحراري بالرفع من كمية غازات ثنائي أكسيد الكربون. Donc concernant les conséquences de l'effet de serre، العواقب هذا الاحتباس الحراري. Donc l'effet de serre provoque des changements climatiques, un réchauffement climatique. Donc بطبيعة الحال الاحتباس الحراري سيؤدي إلى ارتفاع في درجة الحرارة، وهذا سيؤدي إلى تسخين الغلاف الجوي. ارتفاع درجة الحرارة bien sûr qui induira une fonte des calottes glaciaires، سيؤدي إلى انصهار الجليد. Donc هذا انصهار الجليد نتيجة ارتفاع درجة الحرارة avec pour conséquence bien sûr une augmentation du niveau de la mer، وهذا سيؤدي إلى ارتفاع مستوى البحار. donc عند نتيجة ذوبان الجليد القطبين الشمالي والجنوبي سيؤدي إلى ارتفاع في مستوى مياه البحار والمحيطات، وبطبيعة الحال شنو ينتج عنه؟ il y a un risque d'inondation des terres basses، سيؤدي إلى هذا كيهدد المناطق المنخفضة بالفيضانات. كذلك يكون نتيجة تغيير المناخ، يكون des périodes de sécheresse de longue durée، يكون بعض المناطق يتعرضوا إلى فترات جفاف طويلة نتيجة التغيرات المناخية. و disparition de certaines espèces végétales et animales à cause de la modification des conditions de vie. donc انقراض بعض الأنواع النباتات والحيوانات نتيجة تغير ظروف العيش. comme exemple par ici هنايا l'ours blanc، الدب الأبيض أو الدب القطبي اللي بطبيعة الحال كيعيش واحد الفترة تناقص أو تقلص في المساحة التي يعيش فيها، وقد يهدده بالانقراض. donc في النهاية بالنسبة les plus grands climatologues mondiaux، أغلب علماء المناخ pensent que les activités humaines sont très probablement la principale cause du réchauffement observé depuis le milieu du XXe siècle. يعني أغلب علماء المناخ كيعتبروا بأن الأنشطة ديال الإنسان هي المصدر الأساسي لارتفاع درجة الحرارة المسؤولة عن الاحتباس الحراري. Ils considèrent qu'une augmentation de 2 degrés Celsius par rapport à la température de la période pré-industrielle est le seuil au-delà duquel le risque d'assister à des changements climatiques dangereux, voire catastrophiques, est beaucoup plus élevé. Pour cette raison, la communauté internationale a reconnu la nécessité de maintenir le réchauffement de la planète en dessous de 2 degrés Celsius. Donc هذا كيعتبر بأن ارتفاع درجة الحرارة لجوج 2 degrés Celsius بالنسبة لدرجة الحرارة الفترة ما قبل النشاط الصناعي، لا بيريود بري اندستريال يعني فترة قبل الحقب الصناعي، هذا هي العتبة. لو سوي هو العتبة اللي في أكثر منها أوديلا دو ليكيل لو ريسك داسيستي دي شونجمون كليماتيك، الخطورة ديال التعرض لتغيرات مناخية خطيرة أو كارثية وكاتاستروفيك كارثية اي بلوز إلفي، دونك غيكون جد مرتفع. وبطبيعة الحال كاين اللي كيشوف هاد 2 ديغري سيلسيوس كيعتبرها بأنها قيمة صغيرة، وبالفعل كاين اللي كيسمع الاحتباس الحراري كيقول بأن درجة الحرارة ارتفعت بواحد 10 ولا 15 ديغري سيلسيوس. لحد الآن ظاهرة الاحتباس الحراري الناتجة عن التلوث أدت إلى ارتفاع درجة المعدل ديال ارتفاع درجة الحرارة بواحد ديغري سيلسيوس فقط. يعني ما وصلش حتى واحد، ما وصلش. كاين اللي كيقول فقط 0.8 ديغري سيلسيوس الى 1 ديغري سيلسيوس. يعني النشاط ديال الاحتباس الحراري ادى الى ارتفاع في المعدل، حنا كنقولوا المعدل ديال الكره الارضيه ككل، الى 1 ديغري سيلسيوس. الى وصلت ل 2 ديغري سيلسيوس فهذا يؤدي الى تغير مناخي خطير كارثي، يؤدي الى كوارث طبيعي. وبالتالي في العالم حاليا كيعتبر بان هذا العتبه ديال 2 ديغري سيلسيوس ما خصهاش نوصل لها في الاحتباس الحراري، في ارتفاع درجه الحراره. وهذا هو اساس الاتفاقيات الدوليه اللي كتم حاليا فيما يخص المناخ، لان كيتم الاتفاق حاليا بالتقليل من
التلوث من إصدار الغازات الملوثة لتفادي وصول أو ارتفاع درجة الحرارة معدل درجة الحرارة في الجو إلى 2 دوغري سلسيوس. دونك هذا فيما يخص ظاهرة الاحتباس الحراري، الفينومين دو لافي تسير. على أساس أنا الحصة التسجيل المقبل نديرو تمرين مثلا، أو نديرو تمرين ونمروا لظاهرة ثقب الأوزون إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.